طيب هو النهارده الماتش الساعة 4، بقول لكم ايه، ناموا ما تتفرجوش عليه اساسا، نصيحة مني ليكم. مش هيحصل حاجة، اديني بقول لكم اهو. لازم الاهلي عشان يكمل في كاس العالم للأندية على الاقل يكسب بورتو 2. اقول لكم على حاجة مش هيحصل اساسا. اقول لكم على حاجة تاني، هيبقى حلو قوي لو كنا تعادلنا. انتوا عايزين الحق ولا ابن عمه؟ عايزين نقول لكم الحقيقة ولا اكدب عليكم؟ المستوى اللي شفناه في الماتش اللي فات بتاع ماتش بالميراس والنبي ما يجي منه حاجة ابدا. ده غير كمان المسؤولية الرهيبة اللي شايلاها اللعيبة. اللعيبة يا باشا راحوا خدوا يوم اجازة وراحوا يعملوا شوبينج. الشوبينج اللي عملوه ده يقول لك ان هم خلاص مسافرين. كل واحد راح مكلم مراته، هيا يا حبيبتي عايزة ايه من امريكا، هروح اجيبه قبل الماتش الاخير علشان هاخد شنطتي واتكل على الله. الحقيقة تمثيل غير مشرف في كأس العالم للأندية أهو، واللي بيقول غير كده يبقى كذاب. بكل الصفقات وكل الحاجات اللي معمولة دي يكون ده اللعب؟ كمية صفقات وكمية نجوم علشان كأس العالم للأندية دي يعني رهيبة، وكل واحد جاي يقول يا أرض تهدي ما عليكي أدي، ده أنا اللي هجيب كأس العالم السنة دي للأندية للنادي الأهلي. اتفضل يا سيدي، أدينا نطلع من دور المجموعات وكمان بفضيحة من غير ما ندخل حتى ولا جون. تفتكروا بالاداء اللي حصل ده سواء في ماتش ميامي، يعني حتى على الاقل اقول لك في ماتش ميامي كنا بنلعب، في ماتش بالميراس بقى ما جيناش خالص. كل واحد في وادي وكل واحد في حته. محمد هاني ما جاش، قفشه محتاج يبطل كوره، تريزيجيه من اول ماتش وشفنا منه انانيه، الشحات من اول ماتش بنقول حسبي الله ونعم الوكيل فيك. انا ما شفتش حد عدل الصراحه. على حاجه اكتر، غياب امام عاشور فارق جدا. اقول لكم على حاجه كمان، غياب علي معلول فارق كمان. الاتنين دول لو موجودين حتى والنجوم دي كلها موجوده كان عمل لك فرق رهيب في شكل اللعب وفي شكل الفرقه. وبعدين الاستراتيجيه اللي ماشيه بيها دلوقتي النادي غلط جدا. انت لسه جايب لعيبه جديد ومدرب جديد اتقابلوا في بطوله جديده وكبيره، طب انت منتظر هم يعملوا حاجه؟ باشا لسه في لعيبه ما عرفوش اسم المدرب الجديد. انت بتتكلم في ايه حضرتك؟ حتى في المؤتمر الصحفي اللي عمله المدرب ده قال لك ما تستنيش حاجه مني قبل 6 شهور من وكاس العالم للانديه اللي انت جاي علشانه هتعمل فيه ايه؟ لا والله مفيش كلام، قبل 6 شهور كلمني. على فكره انا مش هقدر اقول لهم عليه لان هو مع حق لسه بيتعرف على الفرقه يا خلق يهو. طالبين منه نتائج في كاس العالم للانديه. طب باي فكر؟ واللعيبه اللي لسه جايه جديد ده لسه ما تعرفوش على بعض، ده ما يعرفوش اللاعب ده بيلعب بالشمال ولا باليمين. اي بي سي كوره لازم يكون في هارموني ما بين اللعيبه، يكونوا فاهمين بعض. دول اول مره يلعبوا مع بعض، يعملوها ازاي؟ ده انا شفت حماس في النادي الاهلي في اخر ماتش في الدوري بتاع فاركو، ما شفتش ربعه في كاس العالم للانديه. احنا كنا عايزين نلعب بنفس الاستقتال ونفس الروح ونفس المنظر ده، لكن مفيش، بلح. فعشان كده بقول لك خدها يا حبيبي من قصرها ونام النهارده بدل ما تروح بكره شغلك مش قادر وعايز تنام، تبقى خسرت الماتش وخسرت الاهلي وخسرت كمان شغلك. وده اخر الكلام. سلام.